مشاهدينا الكرام، أهلا بكم في عدد جديد من حصة ميدين بلادي التي تنقلنا وإياكم هذه المرة إلى مصنع ساكومي إلكترونيك لتصنيع منتجات تومسون. إذا أردتم أن تتعرفوا عن كيفية تصنيع شاشات المسطحة أو شاشات LED من الجيل الجديد، تابعونا. منذ تأسيس شركة ساكومي وهي في تطور مستمر من خلال عدد من المشاريع من أجل الدخول إلى السوق الوطنية، ومصنع العاشور هو أحد هذه المصانع المتخصصة في تصنيع وتركيب جميع أنواع أجهزة التلفاز من الجيل الجديد. هدف المصنع تحقيق الحد الأدنى من إنتاج أجهزة التلفاز لتلبية الطلب الوطني مع احترام قواعد الجودة العالمية، ولتحقيق هذه الأهداف ساكومي استثمرت بشكل كبير في هذا المجال. مليان طيبة، مهندس متخرج من المدرسة الجزائرية. شركة ساكومي متخصصة في التكنولوجيات. أحدث التكنولوجيات لتجميع مكونات إلكترونية. قاعدة بشرية متميزة. الخبرة والمهارة. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ساكومي هي شركة ذات مسؤولة محدودة، انشئت في 1994 وبدأت في التركيب وتوزيع العتاد الإعلام الآلي، هو تو سكي اباراي انفورماتيك، لي زورديناتور اي لي بيريفيريك، لي امبريمونت، لي زوندولور اي تو. ومشات في المسار تاعها وعقدت مع عدة شركات عالمية معروفة دو رونومي مونديال تل كو انتل، مايكروسوفت، ابسون، اش بي وسامسونج في 2003. وبعد هذا المسار اللي نجحت فيه وطورت كما قال دي بار دو مارشي امبورطونت في لو دومين تاع الانفورماتيك، وهي خدات اون بلاص امبورطونت في لو سيكتور انفورماتيك هنا ون الجيري. خممنا وفكرنا وباش نزيدوا نفتحوا ونوسعوا اون اوتر ديفيزيون بور سيت سوسيتي، ورحنا سور لا ديفيزيون الكتروميناجي اي لا ديفيزيون اوسي موبيليتي كي اي ان بيزنس كومبليمونتير لهاد لاكتيفيتي انفورماتيك ويمشي ثاني ينسجم مع الالكتروميناجي. مصنع منتجات مجهز بغرفة تضم آخر المبتكرات التكنولوجية من آلات الإدراج التلقائي من الجيل الجديد، تعمل بدقة كبيرة مما يتيح صناعة العديد من أنواع لوحة الأم يصل إلى 800 بطاقة في اليوم. المصنع لديه فريق تقني يعمل بانتظام على وضع استراتيجية الأداء لتحسين معدل الإنتاج اليومي لنوعية أفضل. فيما يخص الموظفين عددهم كاف لإنتاج أجهزة التلفزيون مع توفير كل التوجيهات والتدريبات التقنية اللازمة لتحسين أداء مصنع تومسون. تومسون هي شركة عالمية معروفة في الأصل فرنسية، وانضمت إلى الجروب تكنيكولور، وعندها عدة منتوجات وعدة مشاريع في العالم. وقعنا معهم في أول سنة بداية سنة 2014، وبدينا كما قلت لكم طلعنا المشروع هذا التلفاز، والحمد لله بعد 18 شهر خرج أول تلفاز تومسون في الجزائر. والمصنع تاعنا درناه على سور دي نورم انترناسيونال، الى بريت دي زيكيبمون دو هوت تكنولوجي، دي روبو سامسونج اللي حنايا قادرين وني كابابل دو برودوير نيمبورت كال مارك دو تيليفيزور مونديال. البداية من مصنع ساكومي للعلامة التجارية تومسون تكون من ورشة اللوحات الأم التي تبدأ بإجراءات صارمة وتتطلب لباس خاص قبل الدخول للمصنع. تابعونا. بداية الجولة في مصنع ساكومي للشاشات المسطحة لعلامة تومسون أو ما يعرف باللاد كانت من قاعة تصنيع اللوحة الأم والمعروفة بكارت ميغ.
والتي تتطلب إجراءات صارمة وارتداء ألبسة خاصة قبل الدخول والمرور بعد ذلك على باب مجهز بتكنولوجيا عالية يقوم بنزع الغبار المؤثر في البطاقات الأم. بداية الجولة في غرفة صناعة البطاقات الأم من تركيب المكونات على سطح اللوحة، منها عجينة خاصة ثم توضع في الفرن بعد انتهاء عملية تركيب الأجزاء الدقيقة التي تحتاج إلى معاملة خاصة ودقة متناهية في التركيب. السلام عليكم. هنا سي لا سال دو برودكسيون اسامتي وين نخدموا لي كارت مار اي لي كارت ايربورد. سا ديبون سي على دوموند دو برودكتور وين شحال نخدموا كارطه في النهار. لا برودكسيون عندنا تجوز على 3 ايطاب. لا بروميير ايطاب وين تدخل لا كارت مار منا جينا في لا ماشين هذه لامبريمونت وين هنايا نيطاليو لا كرام اون بات. هنايا لا ماشين هذه تيطالي لنا لا بات على وين يجيو لي كومبوزون ومن بعد تخرج لنا نيطاليا كومبلي. عندنا لا بروميير ايطاب وين نحطوا لا بات هنا فوق ستانسيل. لا كارت تكون تحت ستانسيل سا ديبون ستانسيل اللي جاي حسب لا كارت البي سي بي اللي نسحقوها. ومن بعد عندنا لي برا هادوما وين يطاليو لنا لا بات على لا كارت ماب يخرج لنا برودوي وين كاع وين يكونوا لي كومبوزون تكون فيهم لا بات. لا بات تجي هنايا فوق هادوما داك تشوفوا فيهم جور نحاس تيطالي لنا كاع هادوما. فاليوم en 2014 بدينا نفكروا في هذه المشاريع والحمد لله بعد فتره قصيره انجزنا مصنعين. هو المصنع الاول مصنع للتلفاز ويضم ليه ثاني مصنع هذو اللوحات لي طابلات ولي بورتابل، ومصنع ثاني في بوسماعيل هو مصنع لو كليماتيزور. بعد تركيب كل مكونات اللوحة ننتقل إلى ماكينة اللحام ويف سوردرينج ماشين. في هذه الماكينة يتم رش اللحام في أسفل اللوحة وكل مكون له نقطة لحام تدخل من أسفل اللوحة، وهذه الماكينة تضع اللحام الكافي خلف كل لوحة بغرض إصلاح كل المكونات الموجودة، ثم بعد ذلك يتم وضع اللوحات في الفرن بنسبة 300 درجة حرارة للتأكد من وضع كل المكونات في أماكنها الصحيحة. لا دوزيام ايطاب ابري ما تكون لا كارت فيها لاباط نحطوها منا تدخل لا كارت لهنا لداخل وين ليتات هادوما يرفدوا لنا لي كومبوزون. هنايا عندنا ديفيرون كومبوزون كاباسيتي ريزيستونس لاد ديود سا ديبون لا كارت واش تسحق ترفدهم بليتات تحطهم فوق لا كارت سا ديبون لا كارت واش من كارت مار رانا نخدمو فيها واش من ايربورد رانا نخدمو فيه. يخرج لنا منا برودوي خاصك فيني تما وين فيه كومبلي مازال خصو غير لاصو ديالو. عندنا لا تروازيام ايطاب ابري ما تخرج لا كارت مار وفيها لي كومبوزون لو فور هذا يمشي ا 300 دوغري وين يسودي لنا لي بات تاع لي كومبوزون مع لا بات اللي درناها في بروميير ايطاب. لا موين تاعو تضرب فيه الكارطه جوسكا 7 مينوت. عندنا هانلك يجوز باغ 7 ايطاب سا ديبون دي تمبيراتور. هنايا يتسودا ا 245 دوغري يخرج لنا برودوي فيني مليح. بون هنا سي لا ديرنيير ايطاب وين يخرج لنا برودوي فيني وين هاملك لي كومبوزون تسوداو هنايا. ابري ما كملنا هنا من لي 3 ايطاب هادوما نروحو نتيستيوهم لهيها. عندك مور ما يخرج لنا البرودوي فيني سي بون نجيو نتيستيوه هنايا. هنا وين نتيستيو لي كارت مار سا ديبون كال كارت مار وعندنا لي زايربورد ثاني. مور ما نكملو نتيستيوهم كاين دي زيشونتيون يروحو كونترول كاليتي إلا لقاتهم ملاح نبعتوهم لالين. Depuis que SACOMI a été créée, elle n'a pas cessé de développer certains projets afin de s'aligner avec le marché national. L'usine d'Al Ashor est l'un de ces projets. Alors, sa spécialité est la fabrication de tout type de téléviseurs de dernière génération, من الجيل الجديد. Notre objectif est d'atteindre un seuil maximal de production pour satisfaire la demande nationale.
bien sûr en respectant toutes les règles de qualité internationale. Côté personnel, le nombre de l'effectif est largement suffisant pour atteindre ces objectifs. Donc il dépasse le nombre de 80. La plupart d'eux, c'est des jeunes, sont très bien encadrés. On essaie toujours de leur offrir des formations techniques nécessaires pour améliorer leurs compétences. Concernant les déchets, l'usine fait de son mieux pour éviter la pollution de l'environnement, et cela en retirant tous les déchets de la matière première importée et les distribuer vers les unités de recyclage. Bonsoir. Vous êtes dans le laboratoire de contrôle qualité de Thomson, fabriqué par Sacomi Électronique. Les employés de Sacomi s'efforcent à assurer aux consommateurs algériens un produit de qualité renommé à des prix compétitifs. C'est dans cette optique qu'une politique QHSE a été mise en place par les dirigeants de Sacomi afin d'optimiser l'utilisation des moyens et améliorer continuellement les process. Chaque jour, on se met dans la peau du consommateur algérien. On contrôle la carte mère fabriquée pour assurer sa conformité aux exigences, et on contrôle le produit fini, c'est-à-dire l'image, le son et la conformité aux lois algériennes. انتقلنا فيما بعد إلى قسم تركيب لواحق شاشات البلازما وتثبيت الكوابل، وهنا يتفادى الطاقم العامل أي خلل في التركيب. السلام عليكم، مرحبا بكم. راكو في لوزين تاع العاشور. هاي لك لا شين دو مونتاج دو برودكسيون بور تي في تومسون. نفهمكم برك لي زيتاب كيفاش نبداو. هم لي تيلي يجوا لهنايا، نفتحوهم كيما راكم تشوفوا لهنا لو موديل. ومن بعد نجوا لهنا لا بروميير ايتاب، انفان لا دوزيام ايتاب، نحو لو كاش. هاي لك لا دال تاعت لا تيلي. هاي لك لا بروميير ايتاب، نحو لو كاش. Ensuite, deuxième étape. هنا نديرو لا كارت مير كيما راكم تشوفوا لهنايا راح يديرها. Ensuite هنايا سي تو سكي كابلاج 13 كارت câble pour son et câble pour alimentation. المرحلة الأخيرة وهي تثبيت الغطاء الخلفي قبل تركيب الجهاز ووضع بطاقة الضمان الذي يكون قبل التفتيش بواسطة العين المجردة للزجاجة، وبعدها اختبار الكابلات آلياً، وتقوم باختبارات الاتصالية والعزل. ومن بعد هنا نعاودوا نغلقوا الكاش، هاهم ليك نعاودوا نحطوا الكاش نفيسيوه ونبعتوه لابارتي تيست. هنا نتيستيوهم. هذه لا بارتي دو تيست. هنا سي تو سكي ايزولاسيون اي بلس سون اي ايماج. هاي لك لا ديرنيير بارتي، لا بارتي دومبالاج. هاو لو كارطون تاعو. لا دوكيومونطاسيون تاعو. سكي تيليكوموند، كابل، بيل. ومن بعد التماك فوالا سي تو. أنهينا جولة المصنع في المرحلة الأخيرة التي يوضع فيها بطاقة الضمان وتفتيش كل مداخل جهاز التلفاز سواء نوعية الجهاز أو الصوت، كما تعرفنا في الأخير على مرحلة التغليف ووضع اللواحق مثل أداة التحكم.
وقد حرص المصنع على وضع القاعدة البشرية المتميزة والتي تمتلك مخزونا من الخبرة والمهارة في أكثر مجالات الصناعة أهمية وتعقيدا. كما تمتلك هذه القاعدة البشرية ثقافة الصناعة المتطورة والتي اعتادت على العمل من خلال منظومات وأنماط عمل راقية. هذه القاعدة البشرية هي أغلى ما يملكه المصنع من استثمارات، وتتبنى ساكومي سياسة انتقاء الموظفين المتميزين. Aujourd'hui, nous avons commencé par le téléviseur. Il y a au-delà de 6 mois à produire des téléviseurs. Ça fait 2 mois qu'on a lancé la production de la climatisation. La climatisation, il faut savoir qu'on a 2 marques. On fabrique du Thomson et on fabrique du Samsung. Et dans 3 mois, Inch'Allah, on va lancer la cuisinière Thomson. Et possible aussi d'autres marques qu'on est en train de discuter avec. Inch'Allah, on essaye de maîtriser et de satisfaire la clientèle algérienne, mais nous avons aussi l'intention et nous avons aussi contracté avec Thomson de pouvoir exporter sur le Maghreb et vers l'Afrique aussi, Inch'Allah. الحمد لله كما قلت لكم أنه المصنع تاعنا مصنع حديث فيه des machines de qualité de haute technologie. Thomson, c'est une grande marque qui est de renommée mondiale, عندها des produits de qualité. المنتوج تاعنا هو c'est un produit vraiment de qualité avec un prix très concurrentiel. Donc si vous avez une marque de renommée mondiale et une qualité aussi qui est à un niveau mondial avec des prix attractifs qui sont très accessibles aux consommateurs algériens. بهذا زيادة على هذا عندنا le service après-vente اللي احنا عندنا ما شاء الله والحمد لله بفضل الله عندنا خبرة كبيرة في الإعلام الآلي اللي طورنا السيرفيس ابريفونت وزدنا انتقلنا لهذا المنتوج الكهرومنزلي. احنا on a une capacité de production de 500 climatiseurs jour, ce qui fait 11 000 climatiseurs mois. Inch'Allah راح هذه la saison qui est la première saison de démarrage, nous allons produire Inch'Allah 40 000 climatiseurs. On va se différencier par déjà qu'on a 2 marques. On a une marque Samsung qui est une marque premium. Nous avons aussi derrière une marque Thomson. Ces 2 produits sont produits dans la même usine qui est aussi une usine qui a un standard mondial et européen. Donc, ça prouve la qualité. Si Samsung y produit chez nous, ça veut dire que notre usine fait sortir des produits de qualité. Donc, on a le Jouda, on a aussi les marques qui sont connues. En plus de tout ça, nous allons faire des promotions de marketing sur le marché algérien. On a aussi un réseau de distribution لاباس به ما شاء الله. بدينا نوفر في السوق منذ 5-6 شهور المنتوج المصنوع هنا في الجزائر. وعندنا 1.5 سنة وحنا كنا نجيبوا منتوج غير مصنوع في الخارج والآن ولينا نصنعه هنا في الجزائر. Bien sûr, heureusement, c'est des produits qui sont fabriqués en Algérie, donc on a tout le droit de rentrer dans ce programme national اللي راح يفافوريزي هاد لي grandes marques اللي تكون une facilité pour le client final d'acquérir des produits de grandes marques renommées mondiales qui sont en prix un peu مقبول في la facilité de paiement. احنا قلت لك notre stratégie, on a commencé à produire et à lancer les produits sur le marché national. وقعنا مع تومسون لما شافوا انه المصانع تاعنا حديثه وشافوا انه كيفاش نعطيو لا ريبريزونطاسيون لهذا البرودوي هنا en Algérie. Ils nous ont ouvert, ils nous ont donné la possibilité aussi d'exporter vers les pays voisins tels que la Tunisie, le Maroc et voire même l'Afrique, Inch'Allah. مشاهدينا الكرام، بعد التعرف على مختلف مراحل تصنيع الشاشات المسطحة من العلامات تومسون، ننهي وإياكم عدد اليوم. نعدكم بعدد آخر من مصنع من مصانع الوطن. ترقبونا. سلام.